السلام عليكم خوتنا حبابنا وكاع اللي يعرفونا. Bon, l'exemple il est vivant، مثال حي. هذا الانسان تلاقيت به في البلاد، انا جاي 3 تاع الصباح ولا 4 تاع الصباح. Voilà. 4 تاع الصباح جاي طالع للدار، نتلاقى في البلاد بخويا. هذه، في البلاد هذه، في البلاد. نتلاقى بخويا ب sac à dos، كان البرد وانا باغي ندخل خارج من للدار. الخدمه انا. وانا باغي ندخل للدار ب l'auto، بعد سبحان الله. دار demi-tour، فات عليا، شاف فيا هكا، دار راح passe، فات، ومن بعد دار demi-tour وعاود ولا. وليت قلت له وين تسكن؟ قال لي نسكن بعيد شويه من طلع طلع. ما درت كاع حساب باللي غادي مانيش عارف، نيتي صادقه هكا زعما نيه. سبحان الله، وصلته وليت لداري. Après 10 ans، 12 عام، 12 عام، 2010 2010 2012. 2012. 2012. 2012. 2023. 10 ans, ça fait 10 ans. 2023. 11 ans. تلاقيت به في الغربه. 11 عام. سبحان الله، 11 عام عاود تلاقيت به في الغربه. رجال بالرجال ورجال ملاح. سبحان الله، نهار كبير. نهار خويا كبير. العزيز. حمزه خويا، الله يحفظك. الله يسترك خويا العزيز. و le monde est petit mon ami. الحمد لله. والرجال ملاح. الحمد لله. كما يقول لك، الرجال بالرجال والرجال بالله، وغير الجبال اللي ما يتلاقوش. Voilà. هذه انا عرفتها هنايا في اوروبا. ربي يخليك. وتلاقيت به، تلاقيت به في وهران اول خطره، deuxième fois تلاقيت به هنايا في ستراسبورغ. الحمد لله. في القن تاع اوروبا. الحمد لله. في القن تاع فرنسا. الحمد ال frontière لله. تاع الالمان. ما ترفعوش العيب وصفوا العيب ماشي القلوب. مليح. Voilà، هذه العيب ماشي هي. مليح، الرجال ملاح.